معاكم أيمن من قناة إيديتك. تليجرام فيه أسرار ومميزات كتير مننا ما يعرفهاش، زي إن أنت تقدر تعمل من خلاله فيديو ميتنج مع أصدقائك، وتقدر كمان تسجله، وتقدر تشير السكرين بتاعتك، سواء سكرين الموبايل أو سكرين اللابتوب في الميتنج دوت، وتقدر تعرف صاحبك اللي جايلك قرب منك ولا لسه. هنتعرف على المزايا دي النهاردة في التليجرام، خليكم معانا. هنتكلم عن أول ميزة، أو يعني هما كذا ميزة ببعض، وهي ميزة الجروب فيديو شات جروب. الفكرة إن أنت ممكن تبقى عامل جروب بينك أنت وأصدقائك، بينك أنت وعيلتك أسرتك، أو بينك أنت والموظفين اللي معاك أو زمايلك في الشغل، وتقدر جوه الجروب ده تعمل فيديو كول. تقدروا كلكم تفتحوا الكاميرا وتبقوا شايفين بعض، كأننا عاملين بالظبط ميتنج في زوم أو أي برامج للميتنج. وفي خصائص تانية قوية جدا جواها كمان، إن أنت ممكن تعمل شير سكرين. يعني جوه الفيديو شات ده فيديو شات جروب، تقدر تعمل شير سكرين، تبقى مشير السكرين بتاعتك، سواء سكرين موبايل او في اللابتوب بتشير سكرين. يعني مثلا لو فاتح مثلا 4 5 برامج، بتشير برنامج منهم، يبقى كل اللي موجودين في الجروب يقدروا يشوفوه. وفي كمان خاصية ان انت ممكن تسجل الفيديو كله، تسجله صورة او كمان ممكن تسجله صوت. وده جميل جدا، ان انت ممكن يعني لو انت مش عايز تحتفظ بالصورة وحجمها كبير او كده، او عايز تبعت الفويس بس، فهو ممكن يسجله لك فويس بس. تعالوا نشوف ده ممكن نعمله ازاي. هنخش على جروب، تيست جروب، هندوس على النيم، وبعد كده على ال3 نقط اللي فوق يمين، ونعمل ستارت فيديو شات. لو ما لقيتهاش عندك، فعشان انت مش ادمن في الجروب، لازم ادمن الجروب يخليك ادمن، ويخليك تقدر تشغل الفيديو شات. ندوس عليها كده، بيقول لنا هنعمل فيديو شات جروب. هو هيبقى زي كده جروب صغير جوه الجروب الكبير، او ممكن نقول غرفة جوه الجروب. ستارت فيديو شات كده، اهو احنا عملنا جروب صغير. يعني احنا لو طلعنا بره كده هنلاقي الجروب بتاعنا عادي جدا، وممكن نكلم بعض فيه عادي. عايزين نرجع للغرفة الصغيرة اللي جوه الجروب اللي هي فيها الفيديو، ندوس على دي فيو فيديو شات. دلوقتي كده انا لوحدي في الغرفة، محتاج بقى اضيف ناس تانية. هعمل انفايت، ضفت كده شخص تاني معايا في الايه في الجروب. ممكن بقى اضيف براحتي زي ما انا عايز. الجروب لو في ناس كتير اقدر اضيفهم كلهم، او اقدر اخد كوبي من اللينك وابعته له. دلوقتي كده مفيش حد فينا سامع حد او شايف حد. مجرد ما ادوس انميوت كده، اي حد في الجروب هيبقى سامعني. فانا لو عايز اعمل جروب فويس، انا كده عملت جروب فويس. عايز اخليه فيديو، افتح الكاميرا دي كده، الكاميرا الاماميه، يقول لي ستارت شير فيديو. الكاميرا الاماميه ولا الكاميرا الخلفيه ولا الفون سكرين؟ هختار الكاميرا الخلفيه واقول له شير فيديو. هو دي كده كده، هو ايه، جايب الكاميرا الخلفيه بتاعتي بتاعت الموبايل. ولو دوست كده هيحول الكاميرا الاماميه. خلي بالنا بقى ان احنا ممكن نخرج كده. احنا كده رجعنا للجروب. لو عايزين نشات نقول لحد حاجه ولا حاجه، وفي نفس الوقت الجروب شغال، ممكن نخرج بره خالص كده ونعيش حياتنا عادي والجروب شغال واحنا سامعين. نخش على جروب تاني، ممكن نخش من هنا ومن العلامة اللي فوق. ال3 نقط دول بقى في الجروب. هنا الأوديو، لو أنت عندك موصل سماعة بلوتوث كده، هتختار الحاجة اللي أنت تحب تشتغل عليها.
وده بيقلل النويز، وده لو انت عايز تغير اسم الجروب بتاع الفيديو مش الجروب الرئيسي. ودي لو انت عايز تغير البرميشن يبقى قدامك اختيارين، يعني اي حد يجي يخش جديد هيخش ميوت ويطلب منك ان انت تفتح له السبيكر، او يخشوا عادي بالسبيكر عادي، يخشوا يعني السبيكر مفتوح عادي. او هنا لو عايز تاخد لينك الجروب تبعته لحد عشان يخش. وهنا بقى الشير سكرين ندوس عليها هيفتح لنا دي. لو عملنا ستارت ناو يبقى السكرين هتروح على الجروب على طول، فانا مش هقدر اعملها دلوقتي عشان لو عملتها الفيديو هيفصل. وهنا في ستارت ريكوردنج، ده اللي هيسجل. الاوبشن ده هيسجل الصوره بالطول كده عادي، اللي هي متشافه هنا. ولو جبناها يمين هيسجل الصوره بالعرض كلها. ولو جبنا شمال هيسجل الفويس بس. وفي حاجه تانية برضو، احنا لما نختار اي تسجيل من الثلاثه، يعني لو سجلنا دي مثلا هيجيب لنا فيديو فيه صوت، وهيدينا ملف تاني صوت بس برضه. هنقول ستارت ريكوردنج، هيقول لنا هنسميها ايه؟ هنسميها تيست 5. ندوس ستارت. هو كده بدأ يسجل، والنقطة اهي دي كده نقطة التسجيل، هو كده بيسجل. عايزين نوقف التسجيل، ستوب ريكوردنج، ستوب. هو كده سيبها وبعتها في السيفد مكان. هيبعت ايه؟ هيبعت ملف فيديو فيه صوت برضه، وملف منفصل للصوت ممكن تضيفه في اي وقت. لو احنا بقى دوسنا ليف ده يعني انا اخرج بره جروب الصوت ده، جروب الفيديو ده، بس الجروب شغال زي ما هو عايز. لو انا عايز اقفل الجروب من 3 نقط دول واند فيديو شات، اند. كده احنا شرحنا الفيديو والفويس جروب. احنا بقى دلوقتي برضو لو دخلنا مش جروب بقى، دخلنا لحد ده شخص عادي جدا، ممكن نعمل معاه فيديو كول، بس مش هيبقى فيه اوبشن الريكوردنج ومش هيبقى فيه اوبشن شير سكرين. فانت لو عايز الاوبشنين دول حتى لو مع واحد بس، دخله معاك في جروب ودخله في الفيديو شات جروب. ساعتها تقدر تعمل تشير سكرين معاه وهو يشير سكرين معاك، وتقدر تكلمه فيديو براحتكم، تقدر تعمل ريكورد. وممكن تعمل كول فويس كول، والفويس كول ده من اهم الحاجات اللي موجوده، لان انت ممكن يبقى انت ما عندكش شبكه موبايل، بس عندك واي فاي، فانت تقدر تعمل فويس كول، والفويس كول صوته بيبقى جميل جدا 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 ونقي. او اللي قدامك ما عندوش شبكه برضه بس عنده واي فاي فيعمل معاك فويس كول. او انتوا في اماكن، يعني حد مسافر مثلا بره الدوله اللي انت فيها، فبدل ما فمش هيعرف يعمل مكالمه دولي مثلا، فممكن تعمل معاه فويس كول، او انت وكذا حد مع بعض تعملوا فويس كول سوا، والمكالمه بتبقى نقيه جدا وصوت نقي، وانا جربته كتير وبتبقى جميله جدا. كده يبقى خلصنا اول مجموعه مميزات، وهي مميزات الفيديو والفويس كول. ما تنساش اللايك والسبسكرايب وتفعل الجرس عشان يجيلك فيديوهاتنا الجديده. تليجرام زود ميزه في اللايف لوكيشن، ميزه مفاجاه وجميله، خلينا نشوفها سوا. دلوقتي انا هبعت اللوكيشن بتاعي، هنا لو عملت send my current location هو هيبعت اللوكيشن بتاعي وخلاص. لو عملت share my live location هيبعت اللوكيشن بتاعي، ولما اتحرك من اي مكان لاي مكان هيبعت الحركة بتاعتي برضو. فshare my live location 15 مينت، يعني يفضل يبعت لمدة 15 مينت وبعد كده خلاص، ولا ال1 hour ولا ال 8 hour 8 ساعات. فانا هختار 8 ساعات share. ونروح بقى للاكونت التاني. احنا كده رحنا للاكونت التاني اللي اتبعت له لايف لوكيشن. هنفتح بقى اللايف لوكيشن هنا. بصوا بقى الميزة الجميلة دي هنا اهو، بيقول لك لما يبقى هو قريب منك قد ايه يبعت لك نوتيفيكيشن، 500 متر 600 متر
900 متر، كيلو 500 متر، وهكذا. نبقى هنا نلعب في الكيلو وهنا نلعب في المتر. فهو أول لما احنا مثلا لو خليناها 500 متر هيبعت لك مسج ان اللي بعت لك اللايف لوكيشن خلاص بقى قريب منك بمسافة 500 متر. ودي جميلة قوي، ممكن نستفاد بيها في ايه؟ نستفاد بيها مثلا بان لو حد مثلا جاي لك فتقول له ابعت لي اللايف لوكيشن وتعملها، فهو لما يقرب خلاص انت عرفت ان هو جاي، فبقى تنزل تقابله وتستعد. لو مثلا هتتقابلوا في مكان مثلا وليكن نادي أو معرض أو ما إلى ذلك، خليه يبعت لك اللايف لوكيشن. فأول لما هو يبقى خلاص جوه المعرض أو جوه النادي خلاص أنت عرفت إن هو وصل، فتبتدي بقى تدور عليه، أو لو في إيديك حاجة تبتدي تخلصها كده يعني. هنكتفي بالمميزات دي النهاردة عشان الفيديو ما يطولش، وهنتكلم في مميزات تانية في الجزء القادم. ما تنساش اللايك والسبسكرايب وتفعيل الجرس عشان يجيلك كل جديد، وشير عشان أصحابك يستخدموا المميزات دي معاك. شكرا لكم ونشوفكم في الفيديوهات القادمة. مع السلامة.